خطة أمريكية أوروبية لالتهام مليارات البشر. المليار الذهبي، نظرية مؤامرة روسية تقول أن 6 مليارات سيختفون من على وجه الأرض. بوتين صرح بأن الخطة قد بدأت. روسيا هي المستهدفة في الوقت الحالي، ومن بعدها الصين وجميع أنحاء العالم. تقسم النظرية الشعوب إلى درجتين، أولى وثانية. تسعى شعوب الدرجة الأولى إلى فرض هيمنتها على الشعوب الثانية لتخفيف عدد سكان العالم إلى مليار فقط، عبر نشر الأمراض والمجاعات والتخطيط لحروب مدمرة من قبل مؤسسات خفية تعمل في الظل لخدمة المليار الذهبي، والذين يرون أنفسهم متفوقين على الشعوب الأخرى. ولكي يعيشوا حياة رفاهية يجب عليهم أن يضحوا ب6 مليارات من البشر، من هؤلاء الذين يعيشون في الأدغال، بحسب وصف جوزيب بوريل الممثل السامي للشؤون الخارجية بالاتحاد الأوروبي، والذي قال بأن أوروبا حديقة إشارة لجمالها وتطورها، وبقية العالم أدغال. وقال أيضا: يجب أن نحمي الحديقة من الأدغال. فهل حان الوقت لأن يقتلنا المليار الذهبي؟ لكن قبل أن نبدأ قصتنا لليوم، ندعوكم للاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل زر الجرس لكي تصلكم فيديوهاتنا الجديدة. المليار الذهبي يقسم الشعوب إلى درجتين، وبالتالي فهي نظرية عنصرية واستعمارية في جوهرها. فلاديمير بوتين. المليار الذهبي نظرية عمرها 30 عاما استند إليها الرئيس الروسي فلاديمير بوتين لشرح ما يحدث في العالم ولتبرير الحرب التي يخوضها في أوكرانيا، والتي اعتبرها مؤامرة على بلاده. تمت صياغة نظرية المليار الذهبي عندما وقف الاتحاد السوفيتي على أعتاب الانهيار بواسطة روسي يدعى أناتولي تسيكونوف في كتاب نشره بعنوان مؤامرة الحكومة العالمية، روسيا والمليار الذهبي، وذلك في عام 1990. وصف الكتاب سيناريو يوم القيامة، حيث تسعى الدول الغربية القوية التي تخشى بشدة من الاكتظاظ السكاني العالمي والتغير البيئي ونقص الموارد الكافية، تسعى إلى بسط سيطرتها على بقية العالم والتأكد من أنه صالح لسكن مليار شخص فقط من شعبهم، حيث تقوم النخب الغربية الغنية بتكديس الثروة من خلال استغلال بقية العالم والسعي إلى إدامة سيطرتها الكاملة على موارد الكوكب المحدودة. وتعتبر روسيا نفسها الطرف المستهدف من هذه الخطة التي يقودها الغرب، لأن مواردها الطبيعية وكتلتها الأرضية الكبيرة ستكون ضرورية لبقاء هذه النخبة التي يبلغ تعدادها مليار شخص، لتصبح النظرية عنصرا أساسيا في الفكر التآمري الروسي المعاصر. ذكر بوتين النظرية لأول مرة في عام 2002، وأعاد ذكرها أيضا بعد حربه على أوكرانيا. كما سعى المسؤولون الروس إلى استخدام النظرية كدليل على محاولة عزل موسكو عن العالم، ومنهم سكرتير مجلس الأمن الروسي نيكولاي باتروشيف الذي قال: بينما يخفون أفعالهم وراء خطاب حقوق الإنسان والحرية والديمقراطية، فإنهم يمضون قدما في عقيدة المليار الذهبي، مما يعني أن قلة مختارة فقط هي التي يحق لها الازدهار في هذا العالم. وتعتبر زينيا تشيركاييف عالمة الأنثروبولوجيا بجامعة HSA في روسيا أن الروس لا يستخدمون النظرية فقط لانتقاد الغرب، ولكن لانتقاد الكرملين أيضا، الذي يعتبره بعض الروس خاضعا لسيطرة النخبة العالمية، لدرجة أن المتعصبين لهذه النظرية راحوا يقولون أن النخب فاحشة الثراء الروسية سعت عبر عقود لإنشاء بنى تحتية لا يوجد فيها أدنى مقومات السلامة من أجل رفع عدد الوفيات، مثل القطارات فائقة السرعة التي تعمل بين موسكو وسانت بطرسبورغ منذ عام 2009، ويقولون أنها تقتل السكان المحليين بانتظام، ويقومون بنشر إحصائيات مغلوطة عن الوفيات. خطط المليار الجهنمية. الفقر ينهش إفريقيا، والاستعمار الحديث يسيطر على مقدرات القارة. في أوروبا بدأت الحرب بين روسيا وأوكرانيا، وقد تتطور لأن تصبح نووية. في آسيا حرب بين الصين وتايوان، وتهديدات بين الصين والهند.
وتوترات متقطعة بين الهند وباكستان، ومن قبلها ثورات الربيع العربي وما رافقها من عنف وموت ودمار تسببت به الأنظمة المستبدة المدعومة من الخارج. وهناك أيضا ملف إيران النووي الذي قد يتطور إلى حرب نووية مدمرة، كل ذلك بالتزامن مع كوارث بيئية مناخية، بالإضافة للفيروسات والمجاعات والفقر والجوع، أمور شهدها العالم خلال سنوات قليلة، جميعها زادت من إيمان الروس بنظرية المؤامرة الخاصة بهم. حتى الدول التي لم تشارك في الحرب بشكل مباشر، إلا أنها تؤدي دورها من خلال المساهمة باشتعال الاشتباكات بشكل أكبر من خلال الهجمات الإلكترونية وحملات التضليل والتدخل في الانتخابات والإكراه الاقتصادي. وتتنافس تلك الدول على النفوذ من خلال حلفاء محليين بدون أن تتدخل مباشرة. هذا فيما يتعلق في الحروب. وبسبب هذه الحروب وغيرها من الأزمات ارتفعت أسعار المواد الغذائية في جميع أنحاء العالم، مما أدى إلى تفاقم انعدام الأمن الغذائي والتضخم، ودفعت الأسعار المرتفعة الملايين إلى براثن الفقر المدقع. وبحسب صندوق النقد الدولي، فالعالم بحاجة ما بين 5 إلى 7 مليارات دولار لمساعدة الأسر قليلة الدخل في 48 دولة الأكثر تضرراً من ارتفاع أسعار استيراد الأغذية والأسمدة. ويلزم مبلغ إضافي قدره 50 مليار دولار لإنهاء انعدام الأمن الغذائي الحاد على مدى 12 شهراً القادمة فقط. ومن المرجح أن يرتفع عدد الأشخاص الذين يعانون من انعدام الأمن الغذائي ويحتاجون إلى مساعدة عاجلة إلى 222 مليون شخص في 53 دولة وإقليما. كما تفاقمت أزمة الغذاء العالمية بعد أن قامت 21 دولة بتنفيذ 26 حظرا على تصدير المواد الغذائية، ونفذت 8 دول 12 إجراء للحد من الصادرات. وبينما تعاني الدول الفقيرة من الجوع والنزاعات المسلحة والقتل والدمار، فإن المليار الذهبي والذين يشكلون ما نسبته 15% من البشرية يستهلكون 75% من الموارد الطبيعية للأرض، ويتسببون أيضا ب75% من النفايات. هذه الفوارق الكبيرة والمتباينة زادت من تأكيد المؤمنين بنظرية المليار الذهبي على أنها نظرية واقعية يقوم الغرب المتقدم بتنفيذها. وأنت، هل تؤمن بهذه النظرية؟ أخبرنا رأيك في التعليقات. للمزيد شاهد من هنا فيديو أصل الشعوب الأوروبية برابرة وهمج.